مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نكمل معكم السلسله ديال كيفاش توجد وتجيب مزيان في تي سي اف. كنت بديت معكم بشحال ديال الفيديوهات، واليوم غادي يكون فيديو الاخر باش ندوزو لي زيتاب الاخرين ديال كيفاش واحد بروسيدور كومبوس فرونس. دابا درت معكم بروسيدور ديال تي سي اف وغادي نكملوها بهذا الفيديو هذا. دونك كنت في الفيديو اللي فات درت معكم هاد جوج فيديوهات كيفاش كيعطيوكم باش توجدوا لي زيكزارسيس وحتى لي سيسيون اللي ديال تي سي اف اللي دازو. دونك في الفيديو اللي فات كنت درت معكم هذه ديال تي في 5 مود و ديال سيب. فهاد الفيديو هذا غادي ندير معكم جوج اللي بقاو. دونك الار اف اي غنمشيو نشوفوا الار اف اي، واللي ما شافش الفيديو اللي درتو راه كان مفيد بزاف على هاد سورتو هذه ديال تي في 5 مود، حيت هي اللي غنمشيو نشوفوا دابا الار اف اي. غنمشيو هاد الربعه ديال لي سيت راه غادي تكونوا وجدتوا مزيان تي سي اف، وغادي هانين وان شاء الله. دونك غادي نمشيو مزيان، نشوفوا الار اف. دونك حتى هذا السيت مزيان، فيه شحال ديال لي زيكزامبل، فيه لي سيسيون زوين. كتصيبوا حتى السيسيون لي بلو لي سيسيون اللي ديال كيف ما كتشوفوا هنايا تي سي اف 2019 باش حتى كان شونجمون في المهم عندكم ديال 2019 هنايا كاين 2018 2017 2016. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا راه كاينين بزاف باش الواحد يتقن مزيان ويوجد مزيان ان شاء الله. دونك غنمشيو نشوفوا 2 juillet 2019. فيه بزاف ديال لي كيسيون باش توجدوا على خاطر. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا سيسيون دو جويي. دونك كيف ما كاع لي سيت اللي وريتكم، اول حاجه كتبدا بها راه هي الكومبريون اورال. دونك كيف ما كتشوف عندنا 16 كيسيون في هاد السيسيون هادي. كومبريونسيون اورال كيف ما كتشوفوا هنايا كيبدا ديما كوشي لا بون ريبونس. دونك كتخدموا l'extrait sonore. Est-ce que proposer à l'eau دونك ملي كتخدموا ليكستري سونور كتسمعوها مزيان، كتسمعوا اتونتيفمون. وكنفضل بانكم ديروا لي زيكوتور باش ما ديرونجوش وتكونوا مع لي بروف دو بور. دونك كيف ما قلت لكم باش توجدوا مزيان لهاد الابروف دونطرينمون. دونك كتوركوا على لي ريبونس، كتسمعوا كاع لي ريبونس. Bien sûr, je lui دونك تسمعوهم بربعه وكتكوشيو على الريبونس اللي كتبان لكم البلو بلوزيبل او لا اللي كتبان لكم بانها هي الاصح. دونك ملي كتكوشيو، انا غادي نكوشي غير بارازار، كتكوشيو على وحده وكديروا فاليدي، وكيديكم لي كيسيون سويفون. في الاخر كتبقاو غاديين تتساليو لي كيسيون 2 كتوركوها وكتشوفوا الريبونس البلو بلوزيبل قلت لكم. وهكذا تكملوا لي سيسيون. دونك ملي كتكملوا السيسيون كتشوفوا حتى لي ريبونس اللي كانوا صحاح، فين غلطتوا وحتى النتيجه. لي سيت اللي كنت وريتكم في الفيديو اللي فات وديال السياب. دونك كتبقاو تخدموا كاع هاد لي سيسيون
2018 راه غادي تكون مزيان غير وجدتو مزيان غير الا كملتو غير هاد لي سيسيون هذا اون بلوس الفيديو اللي فات وريتكم في الفيديو اللي فات ديال تي في 5 مود راه غادي تكونوا وجدتو مزيان التي سي اف. دونك ماتنو غادي نمشيو يعني نشوفوا الفيديو الثاني اولا غادي نمشيو للسيت الثاني ديال جلوبال اكزام. حتى هذا سيت مزيان غير خاص نسجلوا فيه لادريس ميل وباس والمود باس باش هو راه تويتمون، ولكن خاصكم ديروا تانسكريو في السيت. دونك انايا ديجا كريي كونت غير باش نوريكم ليكزومبل. كنت وراكم هنايا على سونطريمون وغادي باش يديكم للسيت فين كاينين لي زيبروف ديال تي سي اف. دونك هنايا على سي بارتي fermé. دونك هنا تمشيو دونك تكليكيو هنايا على فرونسي. كاينين بزاف ديال لي لونغ بحال هنايا اونغلي فرونسي اسبانيول شينوا المون. دونك كتكليكيو على فرونسي وملي كتكليكيو على فرونسي كيعطيكم دو شوا. تي سي اف الناس اللي باغيين يوجدوا التي سي اف كيف ما كتشوفوا هنايا تي سي اف تيست دو كونيسونس دو فرونسي، والناس اللي باغيين يوجدوا الدلف كتكليكيو على الدلف هنايا وكتخدموا مع راساتكم. حنايا اللي كيهمنا هو تي سي اف، دونك غنكليكيو على تي سي اف. ملي كنكليكيو على تي سي اف غادي يدينا البارتي دونطرينمون. دونك هنايا كديروا مود انtraînement 60 انtraînement كوريجي، يعني كاين هنا السين ديال الاسئله باش الواحد يوجد، وكاينه حتى معاهم حتى الكوريجي، كاين معاهم حتى التصحيح الاجوبه وجاهم صحاح ولا لا. زوين دونك وباش زوين هذا السيت هذا باش نوريكم قبل ما نمشيو لي زيبروف. دونك كيف ما كتشوفوا هاد السيت يعطيكم سكور شي هنايا، كيف ما كتشوفوا 699 بوين راه هو النيفو سي 2. دونك ملي كتكملوا لونطرينمون وكتجاوبوا على الاسئله كيعطيكم حتى السكور شحال جبتو، يعني حتى النيفو دات دو باساج، وكديروا حتى النيفو شحال جبتو على حسب لي بوين اللي جبتو. غنمشيو نشوفوا حتى هو بحال السيتات اللي وريتكم بحال تي في 5 موند ار اف اي و في بزاف ديال لي كيسيون بور سونطريني. هنايا غادي نوريكم باش نوريكم ليكزامبل كومبريهنسيون اورال. كاين بزاف ديال لي زيكزارسيس كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك كيف ما كتشوفوا exercice 1 et 2 exercice 3 exercice 4. دونك حنايا غادي نشوفوا كومبريهنسيون اورال. ملي كتشوفوا هنايا كيعطيكم لي كونسين اي كونساي، كاع كيعطيكم نوت ماكسيموم دو تي سي اف اي دو 60-99 راه هي النيفو سي 2. دونك كنمشيو هنا. دونك كيف ما شفتوا هنايا كاينه كومبريهنسيون بروب اوبليغاتوار، كاينه كومبريهنسيون اورال، ميتريز ستركتور دو لا لونغ اي كومبريهنسيون اكريت. دونك ملي كتكليكيو وكتبقاو تجاوبوا على الاسئله كتساليو كومبريهنسيون دو لا لونغ ابري كدوزو وملي كتساليو كتشوفوا السكور اللي جبتو، واش النيفو سي 1 ولا النيفو بي 1 ولا النيفو بي 2 على حسب الاجوبه اللي
اللي جاوبتوا عليهم. دابا مشينا دونك حنايا دابا مشينا لونطرينمون غير باش نوريكم كيفاش كيدوز لونطرينمون. شوفوا كاينين هنايا كما كتشوفوا كاينين لي نيفو بحال تي سي، كاين دوزو عادي، كاين هنايا نيفو فاسيل، دون نيفو فاسيل شويه نيفو موين. دونك هنايا كاين النيفو فاسيل دونك النيفو موين. دونك كتبقاو غاديين بنيفو باغ نيفو. هنايا تعطيكم لي كونسين. Faites attention à bien gérer votre temps. Donc هذا السيت باش زوين حتى هو كيعطيكم لو طون كرونوميتري، يعني طون محدد، الوقت محدد بحال لي بروف ديال ليكزام عادي ديال تي سي اف. دونك كيكون الوقت محدد. دونك يعني الواحد خاصو يجيري بيان الوقت ديالو. دونك لا ديماري وكتبداو لونطرينمون. دونك كيف كتشوفوا هنايا كيسيون 1 كتشوفوا ليماج وكتجاوبوا على وكيعطيكم هنا كتوركوا على فاليدي او لا. تبقاو تكملوا لي كيسيون حتى من بعد تشوفوا لا كوريكسيون، اولا كتوركوا هنايا باش يعطيكم افيشي لا كوريكسيون. دونك بحال ملي كليكيت هنايا تعطيكم الكيسيون اللي كانت صحيحه، الريبونس اللي كانت صحيحه راه هي الريبونس سي. دونك نتوما كتبقاو غادي مكملين. وهنايا كيف ما كتشوفوا الكرونومتر راه بدا صافي. كليكيت كيحسب ليا في الوقت اللي الوقت ديال تي سي اف. دونك اللي هو ساعه و25 دقيقه بالنسبه لي زيبروف اوبليغاتوار. دونك كيف ما شفتوا دابا درت معكم كاع لي سيت المزيانين اللي تقدروا توجدوا بهم تي سي اف. كما قلت لكم كاين غادي نمشيو نشوفوهم. كما قلت لكم كاين هذا ديال تي في 5 موند، كاين هذا ديال سيب، هذا ديال الار اف اي، واخر واحد اللي يلاه شفتو معكم هو الجلوبال اكزام. دونك راه هاد لي سيت غادي نخليهم لكم في توجدوا مزيان تي سي اف. انا عارف راه بزاف ديال الناس كيدوزوا دابا في لي سيسيون في ديال شهر 11 السيسيون ديال تي سي اف ديال شهر 11 وشهر 12. دونك اللي ما عارفش كيفاش يوجد التي سي اف، انا خليت لكم لي سيت وغادي نخليهم لكم في الديسكريبشن. ما تنساوش اللايك وتشتركوا في القناه، ونشوفوا من بعد في فيديو جاي ان شاء الله التتمه ديال البروسيدور ديال كومون فير او لا بروسيدور كومبوس فرانس، كومون فير بور étudier en France. تهلاو ليا في راسكم ونشوفوا فيديو جاي.